انا جايه اسير الجدل النهارده واقول لكم ان بوتفور السمنه احلى بكتير من بوتفور الزبده، وكمان هقول لكم على طريقه تشكيل بدون كيس حلواني وبدون مكنه للبوتفور سهله جدا. كملوا معايا الفيديو للاخر عشان في تفاصيل كتير مهمه ولنجاح الوصفه. ويا رب يا رب كل اللي يحط لايك للفيديو ده صلى عند حبيبك محمد عليه افضل الصلاه والسلام. معايا هنا 650 جرام من السمنه ساقعه من التلاجة بس طريه برضو في نفس الوقت. ان طبيعي ان السمنه البلدي برضو بتبقى ساقعه وبتبقى طريه في نفس الوقت، مش بتتجمد قوي زي السمنه النباتي. تمام. عليهم 350 جرام من السكر، 650 جرام من السمنه الساقعه، عليهم 350 جرام من السكر البودر. تمام. هضربهم كده زي ما احنا شايفين لحد ما يهش معانا او لونها يفتح كده. هجيب 3 بيضات بدرجه حراره المطبخ، عليهم نقطتين فانيليا ونقطتين قصنص حليب. هننزل ببيضه بيضه ونضرب لحد ما تختفي معايا البيضه الاولانيه، ننزل بالبيضه التانيه. تمام. عشان السمنه ما تفصلش مننا. مهم جدا السمنه تكون ساقعه من التلاجة، بس ما تكونش متجمدة برضو عشان نعرف نضربها وما تحرقش مننا المضرب. ممكن تعملي الخطوات دي بايدك او بالعجان او بالمضرب اليدوي. تمام. هنزل عليهم بكيلو من الدقيق المنخول زي ما احنا شايفين كده ونبدأ نقلب. انا سبت جنبي في حدود كوباية على ما اشوف هحتاجهم ولا مش هحتاجهم. زي ما احنا عارفين كل نوع دقيق بيختلف عن التاني. ابدأ بقى كده الم العجينة، انا مش بعجن زي ما احنا عارفين النواعم مش بتتعجن، بنلم بس لحد ما الدقيق بتاعنا يتشرب كل السوائل بتاعتنا زي ما احنا شايفين كده. طبعا انا نزلت بباقي الدقيق. هنا بقى هنزل ب3 معالق من اللبن عشان العجينة تنزل معانا بكل سهولة من الكيس بتاعنا. ما تحجرش، على ما نخلص تكون حجرت معانا. لو هتعملي بزبدة برضو ممكن تحط ال3 معالق دول. ال3 معالق لبن دول بنضيفهم في الشتاء، في الصيف لا مش بنضيفهم. تمام. هنا احتجت كمان معلقتين ضفتهم من 3 معالق ل5 معالق مش اكتر من كده. تمام. عشان العجينه ما تنشفش منك او البوتفور ما ينشفش منك. هنا بقى لو انت حابه تغيري البلبله بتاعتك في اي وقت من غير تعب، بنعملها كده بكيس حلواني اللي هو الاستعمال مره واحده وبعدين نحط في الكيس القماش بتاعنا. هنبدا بقى نشكل، هنقطع على طول، احنا مش بنركن البوتفور، احنا بنبدا التشكيل على طول. تمام. وبدخله الفرن على تسوية على طول. بس اهم حاجة عشان الرسمة تفضل ثابتة معاكي درجة الحرارة بتاعتك تكون الفرن يكون سخن مسبقا ودرجة الحرارة بتاعتك تكون مظبوطة. تمام. دي يعني لو الفرن بتاعك دخلت البوتفور دخل الفرن بارد او البوتاجاز بتاعك بارد بيضيع الرسمة وخليه يفرش منك. تمام. كل المعلومات دي مهمة جدا لنجاح معاك البوتفور. هنا بقى شايفين البوتفور بينزل معانا بكل سهولة كل سلاسة، مفيش فيه اي مجهود خالص. تمام. وزي ما بيدخل زي ما بيخرج الرسمة، ولا بتفرش ولا اي حاجة. هوريهولكوا دلوقتي. هنا بقى هنعمل بقى العجينة اللي احنا قلت لكم اللي مش هتحتاج منك كيس ولا هتحتاج منك مكنة. هنا قسمت العجينة اللي لسه فاضلة، ضفت معلقة من الكاكاو الخام الاسباني وعليهم معلقة من السمن. تمام. عشان الكاكاو ما يغيرش معانا ملمس العجينة. وابدأ الفها كده معانا زي ما احنا شايفين وتفضل العجينة معانا طرية. وهبدأ بقى اشكل التشكيله بتاعتنا اللي انتوا شفتوها معانا في اول الفيديو. هناخد كده ونعمل كور صغيره زي ما احنا شايفين كده. كور حجم اقول لكم ايه، البليه، لا البليه كبيره، حجم صغنن خالص كده عشان تبقى معانا الورده. اما نعملها ب5 حتت من دي متبقاش كبيره قوي. تمام. خلص كل الكميه زي ما احنا شايفين كده. وابدأ بقى اشكل الوردة على ايدي كده واعمل واحدة في النص واحولها بقى الشكل الوردة. وابدأ كده كل واحدة احطها الزقها في التانية وابدأ المهم كده واكورهم. وبعدين اديلها تبطيطة بسيطة وبعصاية الشيش طاووق كده ابدأ اشكلها زي الشجرة كده او الوردة الشكل كده زي ما انتم شايفين. شكلها جميل جدا. طبعا احنا بنحط على صينية مش مدهونة اي مادة دهنية خالص. واخلص كل الكمية بتاعتنا زي ما احنا شايفين كده. سهل جدا، احلى بوتفور هتعمليه ومن غير كيس ومن غير مكنة، وهيبقى شكله كمان جميل جدا ومش هيحتاج منك كمان تزيين. يعني هي ترتاحي من كل حاجة. شايفين كده. هنخلص كل الكمية بنفس الطريقة. اهم حاجة نلم ونكورها عشان تبقى شكل الوردة بتاعنا مظبوط. تمام. باقي العجينة بقى هشكلها بالكيس بتاعي. تمام. انا عملت هنا معاكم صاج واديت لكم الفكرة. باقي العجينة اللي هي بالشوكولاتة
هاعملها بالكيس. شايفين الرسمة طالعة زي ما دخلت، ما فرشتش سنتي ولا حصل لها أي حاجة، وواخد لون من تحت ومفتح كده. شايفين لونه جميل جدًا خطير، وطعمه مقرمش وجميل جدًا، دايب ومقرمش في نفس الوقت. أحلى بوتيفور هتاكلوه. ما كنتش مصدقة إن بوتيفور السمنة هيطلع كده أحلى من بوتيفور الزبدة. شايفين الوردة بتاعتنا جميلة جدًا، تقدّم كده شكلها حلو وشكلها شيك جدًا في التقديم. هنا بقى كل كمية البوتيفور اللي عملناها من كيلو الدقيق عمل معانا بسم الله ما شاء الله كمية كبيرة جدًا. دي بقى بقت عجينة الشوكولاتة عملتها بالكيس عشان بقى نبدأ نزينه. التزيين بقى هيبقى على حسب ذوقك. شايفين أنا هنا كنت بوريكم الرسومات. مفيش بقى تسلم ايدك يا مرمر. والوصفة بتاعتنا النهاردة تستاهل كام من 10؟ اكتبوا لي في التعليقات تستاهل كام من 10، وصلوا على النبي كده في التعليقات. عشان نكسب ثواب كده في الأيام المفترجة دي في آخر أيام رمضان. هنبدأ بقى هنا كده التزيين زي ما احنا شايفين، دي أسهل طريقة للتزيين. بنقلب كده واحدة ونحط عليها التانية على طول نغطيها. أسهل طريقة تبقى مريحة جدا ليك. أنا حشيت الأول اللي في الفانيليا، طعم الفانيليا بجناش المانجا اللي احنا كنا عاملينه مع بعض سوا، وكنا بنعمل منه السابليه. وهنا الشوكولاتة عملته بشوكولاتة على طول. حابة بقى تعملي بنوتيلا بيضة، بنوتيلا شوكولاتة، بمربى، أي حاجة أنت حباه. بس بصراحة يا بنات، جناش المانجا ده طلع حاجة خطيرة جدا، طعمه جميل جدا، تحفة تحفة تحفة. أحلى جناش هتاكليه، أحلى من الفراولة كمان، ما شاء الله. هنا بقى هنغطس بقى البوتفورية بتاعتنا بقى، النص بتاعها في الشوكولاتة بزينها بقى بجوز الهند بأي التزيين ده بقى على حسب ذوقِك بقى واختيارِك، فنّنوا بقى في التزيين. هنا بقى خدت جزء كده من الشوكولاتة البيضا، حطيت لها نقطتين أخضر عشان يبقى شكل كده لون البيستاشيو، وأغطّس فيها كده كام واحدة عشان يبقى يدّيني شكل حلو كده ويخطف العين. تمام، زي ما إحنا عارفين العين بتاكل قبل البُق، فبنزيّن كده وبنعمل أشكال حلوة للأولاد عشان نفرّحهم. تمام. أنا مش هاعمل كل البيتيفور إن أكترنا بنحبه سادة. فأنا عملت جزء كده للأولاد بالشوكولاتة، والنُص التاني هاسيبه سادة. زي ما إحنا شايفين كده خلّصت كل الكمية بقى تزيين كده، ومعانا بقى اللي هي الوردة اللي إحنا عملناها الجميلة بتاعتنا. ودي الكمية اللي أنا عملتها وزيّنتها، والباقي عينته سادة زي ما أنا قُلت لكم. هتزيّني بقى تعمليه بمكسرات زي ما أنتِ عايزة. والسلام عليكم ورحمة الله.